السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المتتبعين ديالي العزاز، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا في صحة جيدة وفي احسن الاحوال. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نديروا واحد الطويجين غزال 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 باللحم ديال ال bébé والبطاطا والشفرجل. تنقول لكم غير جربوه، غادي يعجبكم، كيجي معسل وبنين. بسم الله على بركة الله. هنايا عندي نص كيلو ديال ال bébé، bébé يعني جهة الفخاد، هذا الفخاد مقطع. عندي هنايا البصله، عندي خرقوم، سكنجبير والابزار والملحه، هنا قزبر ومعدنوس مقطعين، الزيت، شوية الرومي وشوية البلدي، يعني مخلط. المهم الثمن ديال جوج معالق هكا. اول حاجة كنخوي يعني العطريه، كنتبع بالزيت وكنحركو مزيان مزيان ديك اللحيمه د bébé. هنا الهريسه اللي بغاها اضيفه، كتعطي عاوتاني واحد البنه غزاله للطويجين ديالنا. المهم كنمرمدو مزيان مزيان هاد اللحيمه ديال bébé، هاد الطريفات ديال ال bébé في هاد العطريه هادي باش كتدخل في اللحيمه ديالنا بحال هكا، كتدخل فيهم العطريه وكتدخل فيهم الملحة. الا كنتو يعني عندكم الوقت خليوهم واحد نص ساعة ولا 20 دقيقة بحال هكا. كنتو يعني عاد ديروا بحالي نيشان، يعني عاد تعملوا عاد ترجعوه يطيب، واخا يعني كتدخل في العطريه كيجي حسن، ولكن حتى هكا راه كيجي مزيان. صافي هنايا بالاحسن نديرو يدنا، ولكن الا كانت الهريسه راه كيرجع يدنا حار، داكشي ما درتش يدي انا. المهم غادي نخوي البصله. هنا عندي جوج بصلات كبار مشنفين، مقطعين مشنفين بحال هكا. ايوا صافي دابا غادي نردو فوق البوطه يتشحر لي طويجن ديالي، يعني ضروري نخويو الربيع ونرجعو فوق البوطه بحال اللي قلت لكم. نقصلو البوطه ونخليه يتشحر على خاطرو. هانتوما يعني من بعد ما شات عليه البوطه بدا كيتشحر لينا الطويجن ديالي. داك البصله كنحاول نخليها من الفوق، يعني ما غادي نطيحهاش كاملة لتحت، كنحاول نخليها هكا شوية من الفوق. صافي ملي كنشوفوا يعني الطويجن ديالنا تشحر كنضيفوا له البطاطا. البطاطا ضروري نتوما عارفين، يعني حتى الا بغيتو تعملوا له غير البصله والزبيب كيجي غزال، ولكن انا بالنسبة للدراري ما كي يعني ضروري خصهم البطاطا، نتوما عارفين، يعني كنظن حتى نتوما ولادكم كيبغيو البطاطا. داكشي زدتو البطاطا. اما هو بحال قلت لكم يعني البصله والزبيب كيجي روعه. شي مرة ان شاء الله غادي نديرو معكم، غادي نعملو ونشاركو معكم. المهم لا هذا خصني نعمل جوج ماكلات. المهم هنا دخلت البطاطا ضروري، انا قلت لكم البطاطا باش كلشي ياكل. صافي هنايا كما كتشوفوا ستفت البطاطا بحال هكا. ضروري من نستفوا البطاطا غادي نزيدو شوية ديال الملحة، شوية ديال الخرقوم، شوية السكنجبير باش كنسمو الابزار، باش كنسمو عاوتاني ديك البطاطا ما تجيش هكا يعني ناقصه العطريه ولا تجي مسوسه. هانتوما هنايا شوية شوية من الجهة لان راه عاملين لتحت. هانتوما شوية الخرقوم، وصافي كنمرقوه بشوية الماء يكون غليان من الاحسن، لان الطاجين ديالنا راه سخون، ضروري نمرقوه بالماء سخون. صافي، يعني المريقه اللي غادي تكفاه، ما غاديش نعاود نزيدو. وبالنسبة يعني اللي كنتو مزروبين يعني خصكم الطاجين ديالكم يوجد دغيا دغيا. الصراحة انا دغيا طابلي، كديروا له واحد البلاستيكه اولا السلوفان هكا، بلاستيكه يعني تكون نقية بطبيعة الحال ومزيانه، وكنغطيوه بحال هكا. عرفتوا دغيا كيوجد الصراحة الله، ما كيتعطلش، ما كيديش الوقت بزاف. المهم الا خفتو يعني يفيض، الى حالة انا ما فيض لي شي، ولكن الا كنتو يعني هكا عندكم الطاجين يعني كيفيض ولا يعني ماشي غريق، كنجيب واحد المعلقة وكنعملو بحال هكا، كنفسو الغطايه، واخا كتكون الغطايه منفسه، البلاستيكه راه مدرقه يعني مغطيه، يعني باش ديك الربو ما كيخرجش، يعني كيطيب الخضرة ديالنا والدجاج bébé ديالنا دغيا، حتى الدجاج ماشي مشكل. المهم ها نتوما كتشوفوا الطويجن ديالنا كيفاش جا، اش غنقول لكم، جا غزال ومعسل. ها نتوما هنايا صافي، يعني ما نشفوهش بزاف لانه هو طاجين بحدو كيبرد هو كينشف. شوفوا كنوريكم هنايا bébé ديالنا كيفاش طاب زبدة غزال صراحة. هانتوما صافي هنايا غادي نطفي عليه البوطه لان راه باقي فيه شوية المرقه، ولكن ما قلت لكم هو كيشتف، هو كيبرد، هو كيشتف. هانتوما بالنسبة للشفرجل راه طيبته، دابا ان شاء الله نعمل لكم الطريقة ديال الشفرجل. سلقته، طيبته، عسلته، هانتوما كيجي على الشكل هذا. المهم كنزيدو على الطويجن ديالي باش كيزيد يا لاله المذاق على المذاق. هانتوما انا بعدا كنموت لشي حاجة سميتها الشفرجل. صافي المهم عملت غير شوية، البوطه ديالنا راها طافية. هانتوما قولوا لي دابا هاد الطاجين كي جاكم، واش كيفتح الشهية ولا لا. المهم بالنسبة للناس اللي كلاوه هم اللي غادي يعرفوني علاش كنهضر. المهم غادي نخليه يبرد واحد شوية وغاد باش ناكلو ان شاء الله. هانتوما شفتوا المريقه ديالو كيفاش عامله، خاطره ومعسله غزاله. وهانتوما نوضوا وديروا بحالو. هانتوما هنا الطاجين ديالي بعد ما بقاش يعني ماشي براد، ولكن ما بقاش كيغلى كيرفع، لان ما نقدروش باش ناكلوه هكاك. هانتوما ان شاء الله دابا غادي ناكلوه ان شاء الله، وكنتمنى لكم الصحة والعافية وخليتكم على خير.